أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. طا سبر طا، عين ألف سبر عا، ميم دو سير من، طعام، عين سبر ع، ذال ألف سبر ذا، با دو بيش بن، عذاب، عين سبر ع، طاء ألف مد سبر طاء، همزة دو سبر أن، عطاء أن، غين بيش مو، فا ألف مد سبر فا، همزة دو سبر أن، غثاء، كاف سير كي، تا ألف سبر تا، با دو سبر بن، كتابا، كاف سير كي، غا ألف سبر غا، ميم دو سبر من، كراما، كراما، لام سين لي، با ألف سبر با، سين دو سبر سن، لباسا، لام سين لي، سين ألف سبر سا، نون دو سبر نن، لسانا، ميم سبر ما، همزة كري سبر آ، با دو سبر بن، مآبا، ميم سبر ما، تا ألف سبر تا، عين دو سبر عن، متاعا، ميم بيش مو، طا ألف سبر طا، عين دو سير مطاع، ميم سبر ما، عين ألف سبر عا، شين دو سبر شن، معاشا، ميم سبر ما، فا ألف سبر فا، زادو سبر سن، مفاسا، ميم سين مي، ها كري سبر ها، دال دو سبر دن، مهادا، نون سبر ن، با ألف سبر با، تا دو سبر تن، نباتا، واو سيوي، فا ألف سبر فا، قاف دو سبر قن، وفاق، فا بيش ثو، با واو بيش بو، را دو سبر غن، ثبورا، را سبر را، سين واو بيش سو، لام دو سير لين، رسول، شين بيش شو، ها واو بيش هو، دال دو بيش
شهود قاف پیش قو عین واو پیش لو دال دو پیش دون قعود